صباح الفل يا حاج. كنت فين يا ياد وساب شغل؟ بجيب حاجه من الكشك اللي على اول الشارع. كشك يا ابو كشك. اسمع يا ياد، سيب شغلك بعد كده لما تاخد اذن. حاضر يا حاج. مخصوم منك يومين. ليه كده يا حاج؟ مفيش ليه كده يا حاج، ولو اتكررت مالكش رزق عندي. يلا اتكل على الله شوف اكل عيش. صباح الفل يا كبير، نهارنا نادي بإذن الله. ما لسه بدري، كنت خليك نايم لغاية المغرب، مستعجل ليه؟ يا حاج مزاجك مقلوب عليا؟ لا الصبح مزاجي مقلوب من التناحة، أصل أنا مكرهش قدها. مش عارف أنت مش طالع ليه، يالا طالع تنح لمين؟ أكيد لخالك عزب. يا ابني اسمع، يا ابني بكر عشان تيجي تشوف مالك. يا ابني بقولك إيه، العيلين الجداد دول بيتدلعوا ومشد عليهم، انا مزاجي مش رايق النهارده ومتضايق، كل ضيق. يلا اوامر يا حاج، بس روق انت، تعبني انت وهو ورايا.